السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. صراحه الله حنا ولفناكم بزاف، كنتمنى ان الفيديوهات ديالنا ينالوا الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عنا بالاراء ديالكم والبارطاج ديالكم. اليوم في نهار جديد في وصفه جديده. حمزه اخويا، واش الوصفه فين هي صاحبي؟ ها يا خويا، عطيني الوصفه. كيف ما كتشوفوا السي حمزه هو جايب لنا الوصفه ديال اليوم. كنشكرك بزاف اخويا حمزه. مرحبا. الوصفه كما كتشوفوا ديال اليوم هي كيك شوكولا بالفريز. كنتمنى انه يعجبكم. كيف ما كتشوفوا الكيك ديالنا كيتكون من بسكوي ديال الشوكولا وغاناش ديال الشوكولا بالفريز والكومبوت ديال الفريز، ومن الفوق حتى هو كومبوت ديال الفريز. كيف ما كتشوفوا انني ما درتش شي ديكوراسيون، جيست درت الكولي اولا الكومبوت ديال الفريز صافي. ودابا غادي ندوزو للوصفه وما غاديش نتلاقاو في الاخر ديال الفيديو. المهم هو ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو ولا الفيديو اللي كنا درنا. ما تبخلوش عنا بالبارطاج، وبارطاجيو مع الدراري ديالكم والاصدقاء ديالكم اللي كتعرفوا. وشكرا لكم. ونبداو على بركه الله. عندنا 4 ديال البيضات، عندنا 165 غرام ديال السكر، عندنا 80 غرام ديال بودر داموند اللي هو بودر ديال اللوز، عندنا 60 غرام ديال الدقيق، عندنا 75 غرام ديال بودره ديال الكاكاو، عندنا 155 غرام ديال الزبده، عندنا 270 غرام ديال البلون ديال البيض ديال البيض، وعندنا 90 غرام ديال السكر. دابا غادي نديرو البيض ديالنا مكمول، غادي نزيدو معاه السكر السمول، وغادي نحركو الميلونج ديالنا مزيان حتى يطلع شي شويه. دابا كيف ما كتشوفوا البيض هو طلع، غادي نزيدو ليه لا فارين والبودر ديال اللوز، نخلطو بشويه ونزيدو ليه البودره ديال الكاكاو، نخلطو بشويه كما كتشوفوا الزبده ذوبناها. غادي نضيفوها على الخليط ديالنا بشويه، نحركو نعاودو نضيفو الزبده، دابا الخليط ديالنا هو وجد. غادي ندوزو للمورينغ نطلعوه باش نضيفوه على هذا الخليط هذا. دابا المورينغ ديالنا هو كيف ما شفتوني انني ما درتش السكر كاملو دقه واحده، بقيت كندير بشويه بشويه. دابا غادي نضيفو شويه ديال المورينغ ديالنا في الخليط ديال الشوكولا، غادي نحيدو الفوي ديالنا ونضيفو هادشي كامل اللي بقى. دابا من بعد ما ضفنا المورينغ ديالنا على الخليط ديال الشوكولا، غادي نبقاو نحركو بالماريز ديالنا اولا بالفوي اللي بغيتو، ماشي مشكل، حتى ما يبقاش يبان هذاك البيوضيه ديال المورينغ ديالنا. دابا كيف ما كتشوفوا اننا وجدنا بلاكا مع بابي كويسون. غادي نضيفو لاباري ديال البسكوي، غادي نفتحو البسكوي على حساب البلاكا.
دابا كيف ما قلت لكم غادي ندخلو هاد البسكوي في 170 درجه لمده ديال 12 دقيقه وعلى حسب الفران اللي عندكم. دابا مشاهدينا الكرام، بعد ما درنا البسكوي ديالنا ديال الشوكولا، دابا غادي ندوزو للكاناش اللي غادي يكون بالبيوري ديال الفريز. عندنا 55 غرام ديال الجي ديال الفريز. شدينا الفريز غيطحناه. من الاحسن الفريز شدوه يبات نهار في الكونجيلاتور باش ملي تجبدوه تلقاو انه تطلق ولا ساهل باش انه يولي بيوري. عندنا 55 غرام كيف قلت لكم ديال البيوري ديال الفريز، وعندنا 60 غرام ديال لا كريم، وعندنا 50 غرام ديال الجليكوز، واللي ما عندوش الجليكوز ممكن يدير العسل، وعندنا 85 غرام ديال الشوكولا، وعندنا 20 غرام ديال الزبده. غادي نضيفوا لا كريم ديالنا في كاسرول، غنزيدو عليها الجليكوز، غادي ندير فوق البوطه لا كريم مع الجليكوز حتى يبويو حتى يغلاو. من بعد غادي نزيدوهم على الشوكولا والفريز ديالنا والزبده. دابا لا كريم هي وجدات، غادي نضيفوها فوق من الشوكولا ديالنا مع الفريز والزبده. كيف ما كتشوفوا غادي نحركو شويه. دابا بالنسبه للكاناج ديالنا ها هو وجد. كيف ما كتشوفوا انا راه ضربته بالميكسور باش لا تيكستور ديالو تبان مزيانه. كيف ما كتشوفوا البريون ديالو وليس وفين، داكشي علاش كنضربوه بالميكسور. كنميكسيوه مزيان ملي كيذوب. الوغ دابا غادي نخليو، غادي نريزيرفيو اما الا كان البرد الحال بارد غنخليوه حدانا، كان الحال سخون بيان سور راه خاصنا نديروه يتروبوزا شويه في الشامبر فروا باش نمونطيو به. الوغ دابا كيف ما شفتوا معنا كاناش ديال الشوكولا كيف وجدناه. دابا غادي ندوزو للكومبوت ديال الفريز. ندوزو دابا الطريقه ديال التحضير والمقادير ديالنا. كيف ما كتشوفوا عندنا 330 غرام ديال الفريز مطحون، عندنا 45 غرام ديال السكر سمول، وعندنا 50 غرام ديال التريمولين اللي هو السكر انفيرتي، وعندنا 7 غرام ديال البيكتين، وعندنا معلقه صغيره ديال الفاني. بالنسبه للبيكتين اللي ما عندوش ممكن يدير 2 ورقات ديال الجيلاتين باش يتجمع عليه هاد لاباراي. الجي ديال الفريز ديالنا، الفريز مطحون، نديروه في شي كاسرونه. غادي نضيفو معاه تريمولين اللي هو السكر انفيرتي، هو صراحه ما كنعرفش شنو سميتو بالعربيه، مي ممكن تمشي عند مول اللي كيبيع داك المواد الغذائيه ديال الحلويات تسولوا على تريمولين راه غادي يوريه لك. عندنا كيف ما كتشوفوا هنا البيكتين وهنا السكر، غادي نخلطوهم بجوج. ضروري هاد الطريقه هادي ضروري ما خاصهم يتخلطوا بجوج وتميلونجاو بجوج. عاد نضيفوهم على الخليط ديالنا. غنضيفو نص معلقه ديال الفاني كيف قلت لكم. دابا غادي نديروه فوق من العافيه. كما كتشوفوا الفريز ديالنا هو دفى، يعني ممكن تقيسوه بيديكم تحسوا بانه شويه سخون. ديك الساعه كنزيدوا عليه البيكتين مع السكر. كيف ما شفتوا اننا ميلونجيناهم بجوج، ما خليناش البيكتين بوحدو السكر بوحدو، تيتميلونجاو بجوج. وكنخويو بشويه وكنحركو، نبقاو نخويو ونحركو. صافي دابا من بعد ما كنضيفو كنحركو شويه مزيان بحال هكا، وكنخليوه فوق العافيه حتى كيبويو وكنحيدوه، ما كنعاودوش نحركوه باقي. البسكويت ديالنا هو طاب، غادي نقطعوه كيف ما كتشوفوا البسكويت كيفاش داير. شفتوا لا تيكستور ديالو، ما يحتاج انكم تانبيبيه والو حتى شي حاجه. من بعد ما قطعنا على نص غنعاودو نقطعوه على 4. غادي نبداو دابا في المونتاج. الكاناج ديالنا كيف ما كتشوفوا حنا خليناه على برا، ما دخلناش للثلاجه حيت الحال بارد. غادي نهزو شويه، غادي نديرو فوق من البسكويت.
غادي نضربوه بالسباتول. غنعاودو نضيفو بسكوي مقلوب كيف ما كتشوفوا، ما درناش هكا مي غنديروه مقلوب بحال هكا. دابا غادي نضيفو الكومبوت ديال الفريز. غادي نضيفو عليه بسكوي الاخر. غادي نزيدو ليه واحد لاكوش للفوق ديال الكومبوت. الوغ غادي نديرو واحد شويه يتروبوزا في الكونجيلاتور ونجبدوه باش نقطعوه. دابا راه خرجناه من الثلاجه، غنحيدو باش نعطيو عبار مزيان. نحيدو هاد لي شوت اللي هنايا.